صباح الفل على حضراتكم، يا رب جميعا تكونوا بخير. النهارده الجمعة 19/9/2025. النهارده في غلق كامل لشواطئ اسكندرية بإذن الله. متابعتنا هتبقى على مدار اليوم من كل مكان. زي ما حضراتكم عارفين النهارده في غلق كامل. الغلق ده بدأ بالفعل من الساعة 2 بعد منتصف الليل، وهيستمر معانا إن شاء الله لحد بكرة الساعة 12 الظهر. ان شاء الله بكره حاله البحر ترجع طبيعيه تاني وما يبقاش فيه اي مشاكل، ولكن فعليا الايام اللي فاتت كان في ارتفاعات لشواطئ او للبحر المفتوح بالصوره اللي حضراتكم شايفينها. احنا تابعنا طبعا وصورنا من اكتر من مكان. شرفنا بقى بالاشتراك وفعل الجرس، هتلاقي كل جديد عندنا عن اسكندريه والفيديوهات على القناه.